بعض النازحين وبسبب ضيق ذات اليد قد اتجهوا لأعمال غير قانونية. مواقع التواصل الاجتماعي شهدت انتشارا لفيديوهات عن تورط عدد من السودانيين في ترويج المخدرات وأعمال عنف، مشاهد أثارت عاصفة من الانتقادات من قبل الكثير من المصريين. كل بلد فيها الحلو وفيها الوحش، بس هم يمكن الأقلية دول هم مزودينها شوية. هو أنا طالب، أنا من ضمن بضم صوتي للناس دي إن الناس دي تمشي من هنا. أعداد كبيرة قوي وأعداد مبالغ فيها والناس كتير داخلة بطرق غير شرعية. بعض المصريين يشعرون مع الأزمات الاقتصادية التي تنعكس من خلال موجات غلاء متتالية وارتفاعات في أسعار السلع والخدمات بأن وجود ملايين النازحين يؤثر بشكل سلبي على المشهد، من حيث ارتفاعات إيجارات البيوت التي يفضل أصحابها تأجيرها للنازحين الذين يقيمون بأعداد كبيرة. احنا نعمل ايه؟ هم حقهم انهم مش لاقيين، بس احنا بذنبنا احنا ايه؟ قعدوهم على دماغنا، بس كل واحد ياخد حقه في بلده. بس انا بقالي 50 سنه هنا، اتخنقت دلوقتي. انت بتمشي بيزقوا فيك وبيتعاملوا هم الاحسن مننا. احنا بقاش في بلدنا بقاش فينا فيها قيمه. هنعمل ايه؟ ولا حاجه نافعه، وكل حاجه غليت وكل حاجه قرف، وعيالك مش عارف يشتغل ولا ده ولا ده ولا ده. كل حاجه. ايه اللي عندك كويس؟ قول لي بقى.